غادي نديرو اليوم التصحيح ديال التمرين الاول اللي تحط في ليكزامان دو فان موديول ريجيونال ديال 2017. دونك شنو عندنا في هاد التمرين؟ Un moteur asynchrone triphasé porte sur sa plaque signalétique les indications suivantes: 230 volts, 400 volts, 50 Hz, 960 tours par minute, cosinus phi 0,83. On a mesuré à chaud la résistance d'un enroulement du stator et on a trouvé 0,6 ohms. On couple ce moteur sur un réseau de 400 volts 50 Hz. Quel doit être le couplage? Quel couplage doit-on adopter? Donc هنا السؤال الأول كيف ما ديما بداو لينا بالكوبلاج. هنا كيما قلت لكم كنشوفوا لا بلاك سيناليتيك عندي فيها جوج ديال لي طونسيون 230 فولت 400 فولت. قلنا كنشوفوا الصغيره هي 230 فولت. الموتور خاص تدخل ليه في كل بوبين في كل واحد من لي زونغولمون خاص تدخل ليه 230 فولت. والريزو اللي عندي شحال فيه؟ عندي فيه 400 فولت. اذا لو كوبلاج اللي غيشد ليا ديك 400 ويردها ليا لداخل في لي طونسيون سامبل 230 هو لو كوبلاج ايطوال. فوالا لا ريبونس ديال السؤال الاول هي كوبلاج étoile. السؤال الثاني: on réalise un essai à vide. L'intensité du courant en ligne est I0 égale 5,1 ampères et la puissance reçue P0 470 watts. Sachant que dans cet essai, le moteur tourne quasiment au synchronisme, on déduire sa fréquence de rotation à vide et son nombre de paires de pôles. هنا الموتور خلينا تيدور بوحدو ما ركبنا معاه حتى شي شارج، تيجرينا واحد التيار ديال 5.1 امبير و لا بويسونس ابسوربي ا فيد هي 470 واط. دونك هنا قالك السرعه اللي تيدور بها غادي نعتبرو هادشي راه شفناه في الدرس، ولكن تيأكدو عليه في التمرين انه كيدور تقريبا يعني كازيمون يعني تقريبا لا فيتاس دو سينكرونيزم. شحال هي لا فيتاس دو سينكرونيزم؟ اللي هي في هاد الحاله هي لا فيتاس باش كيدور ا فيد، وشحال هو لو نومبر دو بير دو بول. كما قلنا هنايا ما عنديش طريقه من غير هادي. دونك المعطيات اللي عندي ان السرعه باش تيدور الموتور هي شحال. دونك نورمالمون ماشي دابا ماشي افيد، السرعه اللي تيدور بها يعني في المعطيات اللي كاينين في لابلاك سيناليتيك هي 960 تور بار مينوت ياك. وعندي المعطى الثاني هو لا فريكونس ديال الريزو اللي انا خدام به اللي هي 50 هرتز. من هاد الجوج هادو كما قلت لكم كنستنتجوا ان ان اس غادي تكون هي شحال؟ غتكون هي 1000 تور بار مينوت ياك. و لو نومبر دو بير دو بول اللي كيمشي معاها هو شحال؟ هو 3. دونك هادي راه باش ديروا الجدول في الوسخ نشوف الاحتمالات. دونك ان اس هي 60 في 50 هي لا فريكونس على بي. كنبقى نغير داك بي واحد غتعطيني 3000، الا كان بي جوج غتعطيني 1500، كان 3 غتعطيني 1000، كان 4 غتعطيني 750 اكسيتيرا. وكنشوف من بين هاد الحالات والاحتمالات كامله شكون هو اللي فايت السرعه اللي عندي مباشره. دونك هو 1000. دونك هنايا هادي دائما هاد الطريقه تبقاو تعاودوها. دونك بسيطه كنلقى بها لا فيتاس دو سينكرونيزم. السؤال الثالث: déterminer le facteur de puissance dans cet essai. facteur de puissance اللي هو كوسينوس في. دونك بغينا نعرفوه كوسينوس في ا فيد شحال كيساوي. دونك هنايا عندي لا بويسونس ابسوربي ا فيد هي جذر مربع 3 في لا طونسيون ديال الريزو في التيار ا فيد في كوسينوس في ا فيد. هنايا كنستنتج ان كوسينوس في ا فيد هو لا بويسونس ابسوربي مقسومه على مربع 3 لا طونسيون ديال الريزو في لو كورون ابسوربي ا فيد. دونك نحسبوها عندي بي زيرو هي 470
وعندي جذر مربع 3. لا طونسيون دو الريزو هي 400 و لو كورون ابسوربي افيد هو 5.1. دونك الا حسبتو هادشي غادي يخرج لكم هو 0.13. ندوز السؤال اللي من بعد منو السؤال الرابع. Déduire de cet essai les pertes dans le fer du stator et les pertes mécaniques. On admettra qu'elles sont égales. نديرو le bilan de puissance à vide ونستنتجو les pertes fer و les pertes mécaniques. هنا باش يسهلوا علينا ما عطاوناش وحده شحال كتساوي باش نستنتجو الاخرى، ولكن قالوا لينا راهم عندهم نفس القيمه. دونك لو bilan de puissance à vide شنو كيعطيني؟ la puissance absorbée كتساوي la puissance utile ما كايناش à vide تساوي 0 زائد les pertes عندي les pertes جوج ستاتوريك à vide زائد les pertes fer هادو des pertes ما constantes زائد les pertes جوج روتوريك à vide ما كاينينش كيساويو 0 زائد les pertes mécaniques. وبما ان هاد الجوج هادو لي بيرت فير و لي بيرت ميكانيك متساويين نقدر نكتب هاد الكتابه بحال هاد الشكل لي بيرت جوج ستاتوريك افيد يبقاو تنحسبهم زائد دو فوا لي بيرت فير باغ اكزومبل. دونك الا حسبت لي بيرت فير راني بحال حسبت لي بيرت ميكانيك لانهم متساويين. نحسبو دابا لي بيرت جوج ستاتوريك افيد. لي بيرت جوج ستاتوريك افيد قلنا عندهم علاقه بإنا ريزيستونس معطيه ليا. انا في المعطيات معطيه ليا لا ريزيستونس دان انغولمون دو ستاتور. دونك العلاقه اللي نخدم بها هي هادي 3 مضروبه في هاد لا ريزيستونس هادي دان انغولمون مضروبه في لو كورون سامبل كاري بيان سور كلشي افيد. وبما ان الكوبلاج عندي اطوال راه بحال لو كورون سامبل بحال لو كورون دو لين. دونك نقدر نعوض هنايا جي نعوضها باي ونخدم نحسب. دونك هي 3 لا ريزيستونس ديال ان انغولمون هي 0.6 ولو كورون عندنا قلنا هو 5.1 أس 2. دونك الا حسبتو غادي يعطيكم لي بيرد جول ستاتوريك افيد هي 46.81 واط. دونك نرجع للمعادله ديالي ونجبد لي بيرد فير. دونك لي بيرد فير غادي يكونوا هما لا بويسونس ابسوربي افيد ناقص لي بيرد جول ستاتوريك افيد على جوج. دونك هنايا غادي نحسبو هادشي هذا. دونك عندي 470 ناقص 46.81 على جوج نحسبوها غادي تخرج لينا هي 211.59 واط. دونك هنايا لي بيرت فير و لي بيرت ميكانيك بجوج عندهم نفس القيمة هي 211.59 واط. السؤال اللي من بعد من هذا دونك شنو قالوا لينا؟ قالك on réalise un essai au régime nominal et on mesure la puissance active reçue par ce moteur. Donc نستعملوا la méthode des 2 wattmètres. On trouve P1. donc le wattmètre الاول تيعبر لينا واحد لا puissance P1 سميتها فيها 4300 واط والواتمتر الثاني كيعبر ليا واحد لا puissance P2 فيها 1900 واط. دونك هنا الا بغينا نديرو واحد التذكير. دونك لا méthode des 2 wattmètres la puissance absorbée هنايا هذا غير ان بتي رابيل على لا méthode des 2 wattmètres. دونك لا puissance absorbée الا بغينا نعرفوها هي المجموع ديال داكشي اللي عبر الواتمتر الاول زائد داكشي اللي عبر الواتمتر الثاني. ولا بويسونس رياكتيف الا بغيتو حتى يطلبوها لكم هي جذر مربع 3 لا بويسونس اللي عبر الواتمتر الاول يعني بي واحد ناقص لا بويسونس اللي عبر الواتمتر الثاني اللي هي بي جوج. دونك هذا ان بتي رابيل. السؤال الخامس قالك كالكولي لا بويسونس اكتيف غوسو لا بويسونس ابسوربي. دونك غنستعمل هادشي اللي قلت لكم لا بويسونس ابسوربي هي بي واحد زائد بي جوج يعني هي 4300 زائد 1900. دونك هي تعطينا إلا حسبتوها 6200 واط. السؤال السادس
calculer l'intensité efficace du courant en ligne. Donc هنايا كنعرف la puissance absorbée هي جذر مربع 3 U في I في cosinus phi. أنا عارف U وعارف cosinus phi. Donc لأن هنايا قالك ان اس سي اون ريجيم نومينال يعني غنرجعو لابلاك سيناليتيك. إذا من هنايا تيار هو لا بويسونس ابسوربي مقسومة على جذر مربع 3 U في كوسينوس في هي 6200 مقسومة على جذر مربع 3 لا طونسيون د الريزو 400 كوسينوس في لي في لابلاك سيناليتيك هو 0.83. إلا حسبتو هادشي غتلقاو التيار عندكم هو 10.78 أمبير. السؤال السابع calculer les pertes statoriques par effet de Joule. نفس الطريقة ديال قبيلة، هنا غير التيار اللي غيتغير les pertes statoriques par effet de Joule هما 3 في نقدر نكتب ديريكتومون دابا في اي وكاغي، راه شرحنا قبيلة علاش أو كيفاش تعوضنا اي بجي جي عوضناها بإي لأن الكوبلاج قلنا إطوال حسبوها هي 3 في 0.6. ودابا التيار عندي ديال الريجيم نومينال هو 10.78. هنا إلا حسبتو هادشي غادي تلقاوهم فيهم 209.17 واط. السؤال الثامن calculer les pertes rotoriques par effet de Joule. Donc les pertes par effet de Joule ديال الروتور هما glissement مضروبة في la puissance transmise au rotor. وشكون هي la puissance transmise au rotor؟ هي la puissance absorbée ناقص les pertes Joule statoriques ناقص les pertes fer. هادشي كله عارفو. الجليسمون هو اللي باقي ليا خصني نحسبو. دونك الجليسمون عندنا هو ان اس ناقص ان على ان اس. دونك هي 1000 ناقص 960 على 1000. شحال غادي نلقاوها؟ هي 0.04. هنايا دونك نعوضها نحسبها. دونك 0.04 غادي تكون مضروبة لا بويسونس ابسوربي 6200 ناقص لي بيرد جول ستاتوريك عاد حسبتهم دابا 209.17 ناقص لي بيرد فير اللي حسبنا قبيلة فيهم 211.59. تعطينا النتيجة هي 231.17 واط. سؤال 9 calculer la puissance utile. دونك هنايا لا بويسونس utile غنستعملو البيلون دو بويسونس هي لا بويسونس ابسوربي ناقص كاع دوك لي بيرت كاملين، لي بيرت جول ستاتوريك، لي بيرت فير، لي بيرت جول روتوريك و لي بيرت ميكانيك. دونك نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. 6200 لي بيرت جول ستاتوريك حسبناهم فيهم 209.17 لي بيرت فير فيهم 211.59 لي بيرت جول روتوريك عاد حسبناهم دابا 231.17 و لي بيرت ميكانيك بحالهم بحال لي بيرت فير لقينا فيهم تاهما 211.59. إلا حسبتو غتعطيكم 5336.9 واط. السؤال اللي من بعد السؤال العاشر calculer le moment du couple utile. دونك تي او هو 60 على 2 بي في السرعة في لا بويسونس utile. دونك هي 60 على 2 بي السرعة عندي هي 960 tour par minute و لا بويسونس utile هي على حسبتها دابا 5336.9. الابليكاسيون نيميريك غتخرج لنا 53.08 نيوتن في المتر. السؤال 11 calculer le rendement. Donc le rendement هو la puissance utile
على la puissance absorbée هي 5336.9 مقسومة على 6200 كتعطيكم تقريبا واحد 86%. 0.86. Suel 12. Quelles sont les deux intensités et la puissance indiquées sur la plaque signalétique? بالنسبة la puissance, شكون هي la puissance اللي كتكون مكتوبة على la plaque signalétique؟ هي la puissance utile. Donc la puissance indiquée sur la plaque signalétique, شكون هي la puissance utile؟ اللي هي راه حسبناها 5336.9 واط. هادي هي لا بويسونس اللي كتكون مكتوبه في لا بلاك سيناليتيك. دابا شكون هما قالك لي دوز انتونسيتي دو كورون انديكي سور لا بلاك سيناليتيك؟ شنو كنا قلنا حنايا؟ بحال الشكل ديال التوتر، لا بلاك سيناليتيك تيكونوا فيها جوج د القيم ديال التيار، وحده صغيره وحده كبيره. حنايا في التمرين حسبنا لو كورون ابسوربي، لقيناه قبيله فيه 10.78 ياك. واش هاد لو كورون هذا هو القيمه الصغيره اولا هو القيمه الكبيره؟ دونك هنايا كنرجعوا للكوبلاج هو اللي غادي يحدد لينا. بما ان الكوبلاج عندي ايطوال ولو كورون دو لين فيه 10.78، راه حتى لو كورون سامبل فيه 10.78 امبير. واش كنعرف انا على لو كورون سامبل؟ هو اللي تيمثل القيمه الصغيره اللي كتدخل الموتور فهادوك لي دو زانتونسيتي اللي تيكونوا في لا بلاك سيناليتيك. دونك انا دابا عرفت ان هاد 10.78 هي الصغيره. دونك القيمه الكبيره غتكون هي هاد القيمه هادي مضروبه في جذر مربع 3. دونك فوالا لي دو زانتونسيتي دو كورون indiquées sur la plaque signalétique غادي يكونوا هما 10.78 امبير، وغنضرب هاد القيمه في جذر مربع 3 غادي تعطيني القيمه الاخرى اللي هي 18.67 امبير. فوالا الا جينا بالعكس بغينا نفهموها، باش تجي تقرا في لا بلاك سيناليتيك هاد جوج القيم كتعرف ان هاد الصغيره هادي دائما الصغيره كتمثل الكورون سامبل اللي هو جي. وبما ان الكوبلاج عندي ايطوال في هاد الحاله راه جي يساوي اي، وهادشي فعلا اللي لقينا ان اي فيه 10.78 امبير. الا مثلا كنا غنخدمو بالتريونغل في هاد الحاله غادي نلقاو جي دائما راه يبقى هو هذا، وفي هاد الحاله الا كنا في التريونغل اي هو اللي غيولي فيه 18.67، لان التريونغل كما قلنا فيه اي يساوي جذر مربع 3 في جي. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد التمرين. غنديرو دابا تصحيح ديال التمرين اللي تحط في l'examen de fin de module régional ديال 2018. Les essais d'un moteur asynchrone triphasé de 120-380 volts 50 Hz alimenté par un réseau triphasé de 120-380 volts 50 Hz ont permis de réunir les résultats suivants. L'essai à vide, la tension du réseau, donc la même, mais les deux essais 380 volts. I0, le courant absorbé à vide 15 ampères, la puissance absorbée à vide PA0 800 watts. L'essai en charge, c'est maintenant la même tension 380 volts, تيار هاد المرة 40 ampères, la puissance absorbée 12 kW والسرعة N 1440 tours par minute. La résistance entre deux bornes de phase du stator R égale 0,2 ohm. Les pertes mécaniques considérées comme constantes, les pertes mécaniques خديناهم 4
400 watts. وقالوا لنا la caractéristique mécanique du moteur est rectiligne dans sa partie utile. يعني نقدروا نكتبوها TU يساوي AN plus B. السؤال الأول calculer le nombre de pôles et le glissement en charge. donc خصنا نعرف NS بداك. donc شنو عندي انايا؟ عندي السرعة باش كيدور الموتور نورمالمون هي 1440 en charge par minute. وعندي لا فريكونس هي شحال؟ هي 50 هرتز. دونك من هنايا كنستنتج هادشي شفناه شحال من مرة ان ان اس هي غتكون 1500 tours par minute. اذا لو نومبر دو بول غادي يكون شحال؟ دونك لو نومبر دو بير دو بول اللي كيمشي مع 1500 بي كيساوي جوج. دونك ان اس هي 60 في 50 على بي، 60 في 50 3000 على جوج هي 1500. دونك النومبر دو بول غادي يكون هو لو دوبل ديال جوج اللي هو 4. لو غليسمون اون شارج، دونك لو غليسمون هو ان اس ناقص ان على ان اس. دونك هي 1500 ناقص 1440 على 1500 هي شحال؟ تدخل لينا 0.04 أو 4%. Quel doit être le couplage des enroulements statoriques؟ donc هنايا ردوا البال الموتور شنو مكتوب عليه؟ le moteur مكتوب عليه جوج لي طونسيون 220 و 380 فولت، والريزو معطي ليا حتى هو بلا ميم فاصون جوج لي طونسيون 220 فولت 380 فولت. واخا من بعد راه بينوها راه قالك او تساوي 380. دونك هنا بالنسبه للموتور قلنا كنهتمو بلا طونسيون الصغيره هي اللي كيخصها تدخل كل واحد في زونغولمون، وبالنسبه للريزو قلنا كنهتمو بالكبير. علاش؟ لان هاد الصغيره هادي هي لا طونسيون ما بين الفاز والنوتر، وهذه هي لا طونسيون ما بين فاز وفاز ولا لا طونسيون اونتر فاز، وهي اللي كنخدم بها. دونك شنو هو الكوبلاج اللي غيشد 380 ديال الريزو يدخل منها غير 220 الموتور؟ هو بيان سور لو كوبلاج ايطوال. السؤال اللي من بعد منه السؤال الثالث calculer le facteur de puissance en charge. هنايا عندنا لا puissance absorbée en charge عطيها لينا، دونك هي جذر بها 3 u fois i fois cosinus phi. إذن الكوسينوس في اللي كنقلب عليه هو لا puissance absorbée على جذر بها 3 u في i. دونك هي لا puissance absorbée هي 12000 مقسومة على جذر مربع 3 u هي 380 ديال الريزو، و اي راه قالو هو 40. هنايا درتو الحساب غادي يخرج لكم تقريبا واحد 0.46. السؤال الرابع évaluer les pertes par effet de Joule statorique à vide. les pertes par effet de Joule غنحسبوهم à vide بعداك. قلنا كنشوفو لا ريزيستانس اللي معطيه لا ريزيستانس اونتر دو بورن، دونك غادي نخدم بثلاثة على جوج فهاد لا ريزيستانس مضروبة في لو كورون ا فيد او كاري هي 3 على جوج. المقاومة عندي 0.2 والتيار ا فيد هو 15 امبير. الى حسبتو هنايا تلقاو تقريبا واحد 67.5 واط. Question اللي موراها question 5 on déduire les pertes dans le fer du stator. donc là نديرو le bilan de puissance à vide.
la puissance absorbée à vide, PA0, هي donc les puissances utiles مكيناش. donc عندي les pertes اللي بقاو هما les pertes جول ستاتوريك à vide زائد les pertes fer, les pertes جول روتوريك مكاينينش زائد les pertes mécaniques. donc هنايا شنو بغيت les pertes fer, donc les pertes fer la puissance absorbée à vide ناقص les pertes joules statoriques ناقص les pertes mécaniques. donc la puissance absorbée à vide هي 800, les pertes joules هذا حسبناهم دابا فيهم 67.5 و les pertes mécaniques راهم معطي ليا في المعطيات 400 واط. دونك يخرج لينا تقريبا هادشي 332 واط تقريبا. السؤال اللي من بعد منه السؤال السادس calculer les pertes par effet de Joule statorique en charge. donc هاد المرة غنستعملو le courant absorbé en charge. donc 3 على 2 نفس الصيغة R في I au carré كي 3 على 2 la résistance هي 0.2. le courant اللي عندي هو 40. إلا حسبتو هادشي غتلقاو تقريبا واحد 480 واط. السؤال السابع calculer la puissance transmise au rotor. donc la puissance transmise au rotor هي la puissance absorbée ناقص les pertes joules statoriques ناقص les pertes fer. donc هي 12000 ناقص 480 ناقص 332 تعطيكم 11188 واط. السؤال 8 on déduire les pertes par effet de Joule rotorique en charge. les pertes par effet de Joule au rotor هما le glissement de la puissance transmise au rotor. cette fois c'est la 0.4 نضربها في la puissance اللي حسبنا دابا غادي نلقاوها هي 447 تقريبا. السؤال 9 calculer la puissance utile. donc la puissance utile هي la puissance absorbée ناقص les pertes كلهم les pertes fer, les pertes joules statoriques, les pertes joules rotoriques ou les pertes mécaniques هي 12000 ناقص les pertes fer شحال فيهم les pertes fer 332 ناقص les pertes joules statoriques 480 ناقص les pertes joules rotoriques حسبناهم 447 ناقص les pertes mécaniques معطية ليا فيهم 400 كيخرج ليا la puissance utile في حدود 10341 واط. Question 10 calculer le rendement. donc le rendement ou la puissance utile à la puissance absorbée. donc هو هذا 10341 مقسومة على 12000 تعطينا تقريبا 86.18%. Question 11 calculer le couple électromagnétique. donc le couple électromagnétique بحال أي couple عنده علاقة بune puissance اللي هي la puissance électromagnétique. donc بهاد العلاقة هادي depuis n la puissance électromagnétique. وشكون هي la puissance électromagnétique؟ هي اللي كتشات ليا من الروتور فاش كنحيد من la puissance transmise au rotor كنحيد منها les pertes جول روتوريك هي اللي كتشات. donc لقينا انه لأن les pertes joules rotoriques هما la puissance transmise fois G. donc هنا بواحد لو calcul simple لقينا انها
راه عطيتها لكم في الدرس، هي واحد ناقص جي في لا بويسونس ترونسميز. حسبو هادشي، راه عندنا كلشي المعطيات، عندنا دو بي ان هي 1440 واحد ناقص 0.04 لا بويسونس ترونسميز راه حسبناها هي 11188. دونك كتعطيني تقريبا 71.22 نيوتن متر. Question 12. Calculer le couple utile. Donc de la même façon, le couple utile هو 60 على 2 بي في n في لا puissance utile هاد المرة، هي 60 على 2 بي في السرعة متغيراتش هي 1440 لا puissance utile يلا حسبناها هنا فيها 10000 و 341. دونك لو ريزولتا كيخرج لي هنايا 68.57 نيوتن في المتر. السؤال 13 قالك tracer les caractéristiques mécaniques donc TU en fonction de n avec un tout parmi نلقاو بعدا المعادلة هذه إلا بغينا نرسموها هاديك الساعة. الرسم راه ساهل. دونك قلنا أنه la caractéristique mécanique est rectiligne dans sa partie utile، donc كنكتبوها على شكل معادلة مستقيم، وكناخد دائما جوج نقط اللي تيمر منهم هاد المستقيم. النقطة الأولى هي فاش يكون الموتور افيد كتكون لو كوبل زيرو، السرعة كتكون هي ان اس اللي هي لقيناها 1500. نقطة أخرى هي اللي خدمنا بها دابا اللي حسبنا عاد دابا، فاش يكون لو كوبل اوتيل حسبنا فيه 68.57 راه كانت السرعة عندي هي 1440. هنا المعادلة الأولى نستعمل هاد الطريقة ديال التعويض، بي ناقص أ في 1500 كناخدها وكنعوض في المعادلة الثانية كنلقى لنا هنايا 68.57 تكون هي أ في 1440 ناقص بي نعوضوها بأ في 1500. دونك هادي تعطيني أن أ هي شناهي، هي 68.57 مقسومة على 1440 ناقص 1500 كنلقاها هي ناقص 1.1428. نرجعو لهنا للمعادلة الأخرى ونبقاو نعوضو بي، دونك هي ناقص أ هي ناقص 1.1428 في 1500 هي تقريبا هنايا 1714.25. دونك l'équation ديال la caractéristique mécanique TU هي ناقص 1.1428 N plus B هي 1714.25. بالنسبة للرسم راه بسيط بزاف، كيكفي انكم تاخدو نقط وترسمو مستقيم. خدو غير جوج نقط، يا جوج نقط راه نديرو هنايا صغير. بكل بساطة غادي تاخدو النقطة الأولى اللي كتعرفو هي إحداثيات ديالها 1500 مع زيرو، ونقطة أخرى اللي هي هادي اللي حسبنا بها دابا فاش يكون لو كوب تكون السرعة 1440. حاولوا ترسموا هادشي بشي مقياس اللي يكون مزيان. كتعطيكم على 68.57. ولا وصلتو هاد لي دو بوين راكم كتلقاو المستقيم اللي لقينا المعادلة ديالو دابا. يعني هادي مسألة بسيطة بزاف. السؤال الأخر question 14. Donc ce moteur entraîne une charge dont le couple résistant est constant et égal à 35 Nm. Donnez la fréquence de rotation de l'ensemble. Donc شنو كنديرو باش كنلقاو السرعة باش يدور الموتور مع هاد لا شارج؟ كنديرو l'équilibre ديال les moments du couple TU égale TR. TU لقينا المعادلة ديالو 1.1428 N زائد 1714.25. TR راه معطي ليا واحد العدد ثابت اللي هو 35.
هنايا كنلقى أن ان هي 1714.25 ناقص 35 مقسومة على 1,428. إلا حسبتوها تلقاوها تقريبا 1469، أو تقريبا واحد 1470 تقريبا تو باغ مينوت. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد التمرين.